السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا ويقول لسان أئذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فربك لنحشرنهم الشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا وإذا تتلى عليهم دابا كتصور تستنى شويه